ايش رابع أنت بسم الله أنت نو يس اوت خلاص شو نو سالا يدنا كم هذا شو ما قبض أنا حساس نو بس أول رابع شيء نو نو بس ثلاثة بي زور زور نو عطي أيوه نو سالا بس يس أيوه بقى تي انتي itu tuh ikan lagi ya baru bisa برو سجي أيوه برو سجينا yang meja ada bisa ما تو أغنيش ما شاء الله أورجي فانتم ya kelas apa kan أتورج masih orang mikir betul بالضبط والله إيش kan yes betul سارة no نو بس نو أورج hati sahur أورج أيوه بقى زيجان نو no سانات نو نو بس الله أكبر بسم الله yes استين نزور نزي يس زمان apa أغنيش yes kan أم زابر أم زاريان أنا صدق اللي بقول يا لا مستوى أنا النبي صدق اللي بقول يا لا بلو no يس أم زاتو زيجان أنا سارة ما شاء الله بعد كذي kamu setelah namanya mama amor teh nyamor tuh إيتا يا شكرا عند ورا أنتناش antena شكرا لما بقى وصلت ولما تو boleh masuk آه يعني ini Sebentar. sesuatu ولما تو صوف أنا تو صدق ما شاء الله لزقة هلا لا sesuatu فكر ذكر له